سلام بنات، مرحبا بكم عندي في ma chaîne. ان شاء الله تكونوا كاع ملاح وتكونوا كاع غاية. و pour les دخلوا يخدموا، bonne reprise، parce que normalement في juin la plupart دخلوا يخدموا. وان شاء الله au fur et à mesure la vie تاعنا تولي normale ان شاء الله، ويروح علينا هذا الوباء ان شاء الله. اليوم بغيت ن partager معاكم mes achats تاع les soins، وثاني ن partager معكم recette اللي غادي نديرها للفطور. c'est la recette تاع كالانتيكا تاعي اللي j'ai essayé plusieurs recettes، à chaque fois une recette ما تصدقليش. هاد la recette سيتها، شديت فيها parce que صدقت لي. وهاد la recette اختي عطاتهاني، c'est-à-dire اختي je pense لقاتها عند كاش واحد هكا في الانستغرام، واحد يبيع، المهم واحد اللي ماشي في الدار، واحد يبيع كارانتيكا ولا حاجة كيما هكا. المهم وسيتها اختي وصدقت، ça fait presque 2 ans ولا غير هي يعني نديرها. كنت à chaque fois ندير recette ما تصدقليش ونبدل، mais هاد la recette صدقت لي وبغيت ن partager ها معاكم les filles باش au moins تكون عندكم هكا une recette garantie en cas de باغي ديري كاناتيكا، une recette garantie. بغيت نقول لكم باللي يعني من قبل رمضان ما درتش كاناتيكا وجات في خاطري. و malheureusement بغيت تاع برا انايا، mais malheureusement مازال ما حلو تاع برا، مازال ما داروا ما حلو. N'empêche que les pizzerias حلو، ils font la livraison ولا à emporter، mais تاع الكانتيكا مازال ما حلو. Voilà، قلت نديرها في الدار، ما في الدار تصدق لي تخرج لي مليحة. انا نسحق 250 غرام تاع الحمص مطحون، c'est-à-dire poudre de pois chiche ولا pois chiche en farine، وثاني un demi-verre تاع الزيت، le verre يكون تاع الماء، وهنايا حبه بيض. وهذه c'est هذا قرعه تاع الماء تاع soit 1 litre et demi، هذوك قرعه تاع 1 litre et demi تاع الماء هذوك ديري فيها un verre تاع الحليب و le reste تعمريه ماء. C'est toujours comme ça تعبري. هذه pour 250 غرام تاع الحمص مطحون، ديري هذا قرعه معمره تاع 1 litre et demi وتزيدي لها كاس تاع حليب، ديري كاس تاع حليب و le reste تعمريه ماء. هادو هما les ingrédients. الكانتيكا ما فيهش بزاف les ingrédients، والملح bien sûr. انا نزيد ثاني شوية كمون، نزيد شوية كمون، نزيد الملح، وهذه هي la recette. نوريكم bien sûr كي نخلط، ندير كلشي والماء هو التالي، نخلط وندير الزيت مع الاخر والماء هو التالي. بعد نخلط غاية، ما يدخلش يقعدوا هذوك الحبيبات، يدخل بال fouet تضربي bien bien باش ما يقعدوش حبيبات، باش ما يقعدولكش هكا في الكانتيكا يقعدوا هكا. يليق تضربي تضربي باش يولي كلشي liquide. Après تدخليها في ال four، ال four يكون déjà حامي bien sûr، وتخليها طيب واحد même pas نص ساعه، نص ساعة normalement. Ça dépend بغيتيها ناشفة ولا بغيت. انا نبغيهاش ناشفة، نبغيها شوية جاريه، ماشي بزاف جارية mais ثاني شوية. ودوك نوريكم les filles. هاد الخطرة شريت les filles les soins، ما شريتش ماكياج، ما شريتش des soins، tout simplement parce que نجي شريت des soins، نشري les soins mais ما نشريش بزاف. Mais هاد الخطرة j'ai vu un documentaire شفته في une chaîne، دايرين بلي la peau à partir de 35 ans يليق دير les soins pour les rides، parce que la peau يبداو يخرجوا les rides peut-être avant، ça dépend تاني selon le type de peau، parce que اللي جاية بيضة بيضة راها روكين، هذيك les rides يخرجوا لها beaucoup plus tôt على واحد اللي يجي بيض normal ولا وحده brunette. و bien sûr les blacks اللي جايين كحلين، هادوك ما تخرجهمش بكري les rides. Alors دايرك هي تاني selon type de la peau، mais la moyenne c'est 35 ans. وانا j'ai jamais fait les soins pour les rides malheureusement، ما jamais دخلتهم في راسي. قلت puisque راني في les trentaines يليقني ندير les soins، نبدا ب les soins، ما نقارعش في 40 ans، c'est trop tard. قال لك à partir de 40 ans c'est trop tard، ça يكون déjà خرجوا لك، il fallait faire des soins. Alors شريت هذا السيروم من عند la marque L'Oréal. Après ما نبقاش نقول لكم مليح ولا ماشي مليح، mais vu que L'Oréal، قلت انا L'Oréal normalement صوالحها مليح، قلت نسيي L'Oréal، après نشوف الا il a pas fait aucun effet، ما كان aucun effet، aucun résultat، نروح نشوف d'autres marques ولا نشوف carrément un dermato pour me donner des soins anti-rides. نوريه لكم نحله parce que l'emballage تاعه شريته لي فيه، باش نقول لكم le prix، شريته 2800 دينار، 2800 دينار. وهنايا حاطين بلي l'âge entre 30، نقربها لكم، voilà، l'âge entre 30 30، la moitié تاع 30 ou 40، c'est-à-dire 35 ans، 36 ans، حتى dépasser 60 ans. وهنايا داير لك بلي هنايا كاتبين لك، وراها كنت نقرا فيها قبيلتينا، داير هي résultat visible dès 4 heures، la peau est parfaitement hydratée. هذه هي le métal، هاي هنا كاتب لك زعما après 4 heures ديريها، le métal cutané s'améliore، il est plus tonique plus de 26%، 26% يولي bien plus élastique 13%، plus fermé 10%، c'est-à-dire ملي تولي ديريها عندك 10% تحسي la peau تاعك fermée، مزيره، la peau تاعك مزيره، وتحسي بلي هي élastique bien 13%، وتحس بها tonique plus de 20. هذه مديريها après 4 heures. Alors دايرك ثاني après 4 semaines une réduction significative des rides sur les yeux، parce que هي ال problème تاع les rides وين يبانو كتر عند العينين. ما تبقى انا j'ai vu بلي كانوا معايا des filles هكا كنا نقرو في l'université، كنا صغار dans les vingtaines، mais تلقايها مسكينه عندها هنا، parce que الشمس و la peau تاعها elle est sensible، تلقايها عطهم les rides canard يجو هنايا، ملي تقعد تهضر معاك يبانو لها كي les rides هادوك اللي بزاف الناس تشكي منهم. داير لك هاي une réduction significative des rides sur les yeux، moins 20% sur le front، moins 11% sur les lèvres supérieures، moins 14%، et mesurer la peau plus ronde. صح، utiliser avant le soin anti-âge مهم، le sérum booste efficacité plante de celui-ci. المهم انا ما غاديش نقول لكم مليح les filles، ما نبقاش نقول لكم. انا قالوا après 4 semaines، انا غادي نصور روحي ونشوف، ندير هكا في وجهي ولا نصور وجهي دروك اليوم، ومن بعد après 4 semaines، c'est-à-dire après un mois، رانا في juin، juillet، ونشوف est-ce que vraiment il est bien، parce que ça se peut يقول لك مليح وماشي مليح. لو كان يدير غير شوف هنايا، appuyer هنا ويخرج لك le sérum هكا، شغل appuyer هكا ويخرج، parce que يخرج غير gouttelettes، يخرج حاجة كبيره. هايلا هادي les gouttes، انا غادي نتبع شنو يقولوا. قالك ديري quelques gouttes، متكثريش، وديره déjà facilement يدخل la peau، ما يقعدش بزاف، ça brille. وريحته شابه بزاف، l'odeur تاعه شابه بزاف. هذه هي اللي فيه هذا pour le sérum، ما نقول لكم والو عليه. Le prix تاعو قلت لكم شفتو 2800، فيه 16 مليلتر، بغيت نقول لكم 16 مليلتر، هذيك هي شد لك un mois، فيه 16 مليلتر. انا غادي نديره ونشوف les filles، ونشوف après un mois لا vraiment حسيت vraiment كان amélioration غير تاع 1%، 2%، نقولها لكم. الا ما كان والو، ما كان والو، واحد ما يضيعش دراهمه pour rien. هذه هي، شوفوا انا دخلته bien، دخلته bien، ونشوف ها ما كان حتى باش même pas بلي كنت دايرة هكا un sérum ولا حاجة فوق la peau، la peau absorbe facilement. مهم. L'odeur تاعه شباب بزاف بزاف بزاف. وهكا يجي هو هذا، غادي نديره pendant un mois ونقول لكم les filles الى vraiment il y a une amélioration ولا non. الا ما كايناش، ما كايناش، كان تضيعوا دراهمكم وتشروه. ولا كاين amélioration au niveau de c'est حنا au niveau تاع العينين ولا le front ولا هكا des rides تاع العينين ولا le front ولا عند les lèvres. زعما vraiment انا ما عنديش عند les lèvres وما عنديش عند le front، عندي شوية عند عيني تحت، عند les cernes، عند les cernes كاع. عندنا هادوك les rides تاع les cernes اللي ديري fond de teint ولا ما ديري anti-cernes ولا يبانو هادوك les ridules. انا هادوك ينقصني منهم شويه، c'est bien. Je pense كاع حنا كاع les femmes عندنا à certain âge، à partir de 30 ans اللي يبانو لك هادوك. كاين même avant 30 ans، mais يعني نقول زعما la moyenne entre 30 ans يبداو يبانو لها. هذا pour le premier produit. Le deuxième produit، شريت une huile، c'est كاتبين huile extraordinaire. دوك نحل parce que راها مبلعه، نحل packaging ونوريها لكم. C'est bon les filles، وليت لكم حليت parce que ما بغيتش الحس تاع l'emballage تبقى تقطع، parce que بزاف قالوا لي بلي ملي تحلي داك الحس ما نحملوش. Alors هذه l'huile sèche visage، l'huile extraordinaire. انا شريتها على جال حاجة وحده، parce que كاتبين resserre les pores. وهذه تاع resserre les pores، بزاف صوالح نشريهم يديروا resserre les pores ما يغسلش. خاطر شريت une crème تاني غاليه، شريتها je pense presque 3000 دينار، وداير resserre les pores، ما resserre pas les pores. هادي قلت نسيها، شريتها 2000 دينار، 200 mille normalement، مانيش غالطه. ودايرين resserre les pores، la peau normale à mixte دايرينها. دوك نسيي، دايرينها c'est des soins هادو، c'est une l'huile sèche بروفيت تيبسلك في وجهك. دايرين هنا كتنقرا، يعني نقول لكم هنا كتنقرا هنايا usage multiple. دايرك تقدر ديريها في avant les soins تاعك، après les soins، ديها matin، ديها soir، ديريها وحدها وديريها ماشي غير le visage، le cou، le visage. وداير pour resserrer les pores. دروك انايا نشوف غير بعدا كي دايرة هي، c'est-à-dire l'huile هادي كي دايرة و l'odeur تاعها كي دايره. Après نقعد نستعملها نقول لكم vraiment عند les pores، parce que عند le visage عندنا problème، ديري fond de teint وديري ماكياج يبانو les pores. Alors au moins resserrer les pores تاع les visages. Par contre ريحتها ماشي كاع شابه، ريحتها catastrophe، ريحتها chimique، ما قديتلهاش، l'odeur تاعها forte و chimique. المهم le prix تاعها 2000 دينار، معليش الا كانت ريحه ماشي شابه ودير خدمتها، معليش، resserrer les pores، معليش. المهم هادو هما les deux produits اللي شريتهم les filles pour les soins تاع هاد ديامات هاد le mois. Après نقول لكم surtout pour هذا est-ce qu'il est bien ou non، وهذا نستعمله quelques jours ونشوف. وهذا ما كان les filles، وما كطش عليكم الهضره، نروحو الكارتيكا تاعنا. Les filles، هذه هي الكانتيكا، هي طابت. بغيت نوري لكم باللي la preuve que جات بنينه. Mon mari كلا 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 vraiment منها، هو بنتي كلاو فطور، وانا هو هذا هو ال morceau اللي قلعته، غادي نفطر به. انا فطرت شوية retard parce que هما فطروا قبلي، ما كنتش في الدار، كنت خدامه، بديت نخدم. ونقول لكم هذا ما كان. ان شاء الله تسيو la recette وتعجبكم ان شاء الله، و j'en suis sûre بلي تصدق لكم parce que c'est une recette garantie. وهذا ما كان، ان شاء الله ثاني يعجبكم الصوالح اللي شريتهم اللي وريتكم تاع les soins. و je vous conseille les filles، تهلاو في رواحكم، تهلاو في la peau تاعكم. الا بغيتو toujours bien présentable، تهلاو. Même ما تقدوش تشرو des produits، معليش، ديروا des produits naturels في الدار، mais toujours prendre soin de vous. وهذا ما كان. ولا عجبتكم la vidéo، بارطاجوها مع صحاباتكم، مع حباباتكم، وتهلاو في رواحكم وتهلا prochaine ان شاء الله. وما تنسوش ديروا لي j'aime وديروا لي commentaire bien sûr، و abonnez à ma chaîne، c'est la première fois تدخلي la chaîne تاعي. وثاني الا بغيتو تتبعوني وتعرفوا عليا بزاف صوالح، عندي compte انستغرام تاعي اللي هو ديجا ديجا DZ. وهذا ما كان، و bye bye.